استاذه. اريد اسالك سؤال واحد فقط. يعني جاي نشاهد انه المطاعم الموجودة بالمدينة، شوف المقبلات، يعني اشكال الوان واشكال مو طبيعيه، يعني اشوف مقبلات يعني كثيرة موجوده، واللفه ب 500. يعني هذا السعر مقارنة ويا الخدمات ما جاي اشوفه بغير مكان. يعني اشوف انه بغير منطقة سعر اللفة ب 1000. اشمعنى بالمدينة كل الخدمات ب 500 دينار؟ يعني ليش؟ اولا يعني هاي تريد الفقير، يعني لازم تخلي مقبلات، العالم ترغب هاي الشغلات. صح هي ربحها قليل، بس يعني خلي مقبلات، يعني مثلا عندك الجاجيك، التبل، الدبونه، ما تخلي حمص وطحينه. صح ربح قليل، بس نكسب هاي العالم الفقراء، نكسب هاي العالم. يعني هي صح يعني ربحها قليل. طبعا احنا نشوف انه احنا جاي ناكل مطاعم ب 1000 دينار، ولكن حتى مقبلاتهم اقل، 1000 ونص يبيع. 1000 ونص و1000 اكو، ونفس هاي المقبلات ونفس الترتيب، بس احنا ربح قليل نكسب العالم. وهذا المعلومة. هاي ب 3000. اي. افتح افتح. اي، هذا شنو هذا؟ جي سعر هاي مثلا؟ 3000. هاي كلها ب 3000؟ كلها ب 3000. يعني ما اقدر اقول لكم، اللي يريد يشبع يجي للمدينة. اي، يعني كلها رخيص. طبعا مو بس بعريبه، يعني بكل المدينة اسعارهم. إيه. مو على مود التصوير، هي هاي. إيه. هو سمعتوا ايش قال؟ حتى لا واحد يحسدني ويقول لي اضرب، هاي شو يقول؟ هاي ب 3000، مو انه يعني العالم. عالم كله، مو مخصوص الواحد. لا لا.